مرحبا، يا ربي الصحة والعافية على الجميع، ربي يشافي كل مريض. اليوم حبيت أسوي لكم في التجارب، أو هي مو تجارب، هي وصفة صحية وطبية، يعني هي تدخل يعني لها دخل بالإنفلونزا. هاي الأيام يعني البرودة أو نقول الشتاء رجع مرة الثانية. قسم من البلدان جاء صيف ورجع البرد مرة الثانية، والكل يعني مو الكل، قسم انصابوا بالإنفلونزا، من ضمنهم هنا عندي بالبيت انصابوا والإنفلونزا من تيجي بالبيت تنتشر من واحد لواحد، قد ما واحد يريد يحافظ همي أنا يأخذ من واحد لواحد. أكو وصفة، الوصفة ذكرتني بها أخت عزيزة علي، هي مو مكلفة وكلش زينة، وهي هاي كلش قديمة الوصفة، كانوا البيبيات يستخدموها. الوصفة هي الشلغم، احنا هذا نسميه شلغم أو لفت. ناخذه نغسله طبعا اعتيادي، هنا ناخذه نحفره. طبعا أنا شفتها بالمواقع كلش قديمة، منزليها بالمواقع قديمة، يعني تصوير قديم، فحبيت أعيد التصوير أني حتى أفيد الناس. وهي وصفة مو يعني بيها فد مضر، شيء مضر، بالعكس وصفة كلش بيها فوائد. هاي هحفرها، أريدها طبعا ثخينة مو كلش خفيفة، تتحفر. ذا ما حفرته. هنا عندي هي هذني حفرتهن أني، راح أستخدم لكم عدة طرق بيها. يمكن ناس ما عندها يعني ما عندها مكون، حضيف مكون ثاني. قلنا هاي الوصفة هي لها دخل بالإنفلونزا، وخاصة اللي عنده رشح أو قحة أو بلغم. هاي مكان ما يروح يشتري شرابة بيها مواد كيميائية ومواد وهمينا بيها مواد كحول، فهاي إلها فائدة لكم، شي بيتي وصحي وغير مكلف هم. بعد ما حفرنا نخليها يعني أنا استنقيت قلاص وخليتها هيك قدح، المهم تخلوها بشي قاعد يعني ما ينشب، لأن راح يصير بيها مي. هذا ما تبقى من الحفر هم حنستفاد من عنده. راح أعطيكم عدة طرق، هي المعروف عنها بالعسل، بس راح أعطيكم أنا عدة طرق، مو فد شي مضر. هذا عندي عسل، طبعا يكون شوية نوعية زينة، أو يعني بعد حسب إمكانيات الواحد، وإذا ما عنده حنعطيكم غير بدائل. طبعا بالمناسبة العسل لازم ملعقة خشب تدخل به، ما يصير أي ملعقة ثانية، لأن يتفاعل ويا رأسا يتفاعل. هذا العسل راح أخذ وحدة منهن خلي بيها عسل، ملعقتين مليانة. هذا العسل. اللي ما يتمكن من العسل، ما عنده عسل، ممكن يضيف سكر. أنا عندي سكر قصب السكر، هذا طبعا أورجانيك. هاي حنكتب عليها عسل. عندي السكر، هذا السكر، هذا من قصب السكر، راح أضيف ملعقتين. هذا قصب
قصب السكر، نكتب عليه سكر، قصب السكر. طبعا تحاولون كل الأطراف تلوخوها بيها، يعني بهالطريقة، يعني تلوخوها عليها كلها داير مداير. راح نحط المكون اللخ هو الدبس، ماكو بيت ما بيه دبس أصور، راح نحط الدبس، راح نحط له دبس هم تقريبا ملعقتين. هنا العسل احنا هم لازم نلوخه كله. الدبس نفس الشي نلوخه كله بهالطريقة. هذا دبس، نكتب عليها دبس، أو يسموه عسل التمر، احنا نسميه دبس. بقى عندي هنا هاي اثنين، عندي هنا اكو قسم جائز ما يفضلون ذولي كله، عندي هذا اللي يكون ستيفيا، سكر ستيفيا، راح نخلي من عنده همينة كيسين. احنا مش قد ما نحاول يعني نسويها بإمكانية كل واحد. هنا عندي هذا بقى، هذا راح أضيفه، عندي هذا السكر المكعبات راح أضيفه عليه. هنا هذا ماكو داعي نفره، هو نفس السكر العادي طبعا. هنا كملنا. الطريقة اللي بعدها شنو؟ هذا حنتركه يوم كامل، تتركوه يوم كامل، تغطوه وتغلفوه وتتركوه يوم كامل، وثاني يوم راح اراويكم اياه الطريقة شنو اللي حيصير بيها او شنو اللي يصير بيه. هذا هم نذبه، راح نضيف عليه من سكر، من قصب السكر، طبعا بالمناسبة اني لازم يكون، راح اضيفه هنا، راح اضيفه هنا، هذا بلاستيك نايلون مو معدن حتى ما يتفاعل وياه. هذا الحفر مال اللفت او الشلغم. راح نضيف له سكر، همينة اراويكم اياه ان شاء الله ثاني يوم على نشوف ايش راح يصير بيه. بعد هاي الطريقة او يعني شيء بالبداية، هاي العمل لازم نسويه بالبداية، وان شاء الله اراويكم اياه. طبعا لازم يتغلف حتى لا تدخل بيه اي برغش او اي مادة. غلفناه، راح اراويكم اياه ثاني يوم.
بعد مرور يوم راح نفتح هاي اللفت أو الشلغم، هذا اللي كان بالسكر العادي، هذا هو المي مالته. هذا هو يطلع 3 ملاعق. هذا السكر. عندنا هنا هذا مسحوق ستيفيا، هذا همينه مالته الخليط. هم يطلع 3 ملاعق. هنا عندي هذا من قصب السكر، هذا كانت شوية منه مزروفة فنزل كله من الأسفل. عندي هنا هذا كان العسل، هذا العسل، هذا هو العسل. طبعا هو إذا زرفت عندكم من جوا من دا تحفروها ينزل جوا، ينزل السائل من جوا. هذا هو العسل. طبعا العسل لازم ملعقة خشب، صار كله سائل. راح أفرغه بالقدح. هذا هو. هذا هو مكان ما واحد يروح يشتري دواء قحة، هذا هو كلش بيه فوائد وكلش بيه مواد صحية. وهذا اللي كان بالدبس، دبس التمر، يعني عسل التمر، هم نفس الشي. همي أنا عندي صديقة عزيزة علي ذكرتني بيها، وإحنا هنا لأن انصابينا بالرشح يعني وإنفلونزا، وصرنا كليتنا عندنا رشح. الله يعافي الجميع إن شاء الله. هاي وصفة بيتية وغير مكلفة وإن شاء الله تفيدكم. وهذا الفاكهة أو الخضرة موجودة بكل مكان، تقدرون تاخذوها وتسووها بهالطريقة، وتسووها يا أما سكر يا أما دبس يا أما عسل يا أما سكر ستيفيا، هذا كله حسب ما موجود عندكم. هنا عندي هذا الحشو البقى قلنا همينه سويته، هذا طبعا يقدرون تبقوه بعد يوم ثاني. همينه هم طلع من عنده، كمية من المي. هاي كمية من المي طلعت. يعني هو من تاخذون الدواء الدكتور يقولكم باليوم 3 مرات. هذا كل وحدة من هاي تنطي 3 مرات، يعني مال يوم كامل، وتقدرون تبقوها بعد يوم لاخ. أتمنى الوصفة وصلت لكم وتستفادون منها، وهي وصفة صحية وطبية، هي كلش قديمة. حاولت أعيدها وأنطيكم إياها لأن تستفادون من عندها. واللي أتمنى اللي يشوف الفيديو ويعني يعجبه المحتوى ويشوف إنه هاي الوصفة لها فائدة، ينشرها حتى توصل إلى عدد أكبر من الناس كي يستفادون منها. وأتمنىكم كل الصحة والعافية.